ايه ده اللي بيحصل ده؟ ايه ده؟ ايه انا بقول لكم ايوه المركز الاعلامي للنادي الاهلي. احنا قلنا البرومو هيبقى بقى واحد هيشرب كوبايه شاي زي مودست على قهوه، او هينزل مثلا بعربيه قدام النادي الاهلي ويخش يقول لك انا اهلاوي والفخر ليا او مش عارف ايه. انما فكره البرومو رهيبه رهيبه رهيبه، فيها كميه كهن فلاحين من اللي قلبك يحبه. يعني اتفرج كده، يعني انت بتركب اللاعب فلوكة في نهر النيل وتخليه يعدي من قدام نادي الزمالك. لو كانوا شافوه كان حطهم في البحر وغرقوا وتوفوا عشان ما يشوفوش تكمله البرومو. تقوم معدي بفلوكة قدام نادي الزمالك وعديناها وقلنا يلا خلاص بقى. تقوم بعد كده داخل قاصص الطوب الابيض، يعني انت بتدل على انت بتقص اللون بتاع الزمالك وبعدين تخيطه باللون الاحمر اللي هو انا خلاص احنا اشرف بن شرقي بيقطعكم، وداخل وهيلبس اللون الاحمر وبتعظم اللون الاحمر وتقص اللون الابيض. يعني ايه ده يا جماعه؟ لا لا لا, لا. اللي فكر في الفكره ديت مطلوب حقيقا او ميتا بصراحه ان هو يتكرم كده قدام الجمهور الاهلي كله. انا نفسي اعرف مقاس جزمه ايه اللي يطلع الدقيقة 85 و45. يعني انت جايب التوقيت بتاع القضية في المقاس؟ هي وصلت للدرجة دي؟ هم مش كفاية تحفيل عليهم كل يوم جمعة؟ تحفل عليهم بلاعب كان في نفس الصورة ساعة هدف قفشة في الضربة القاضية وتقوم جايب المقاس بالمزورة وتحط نفس الأرقام؟ لا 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 اكيد من قلبك يحب ما تلاقوش. بص يعني لو اكتر واحد قاعد احنا وكل ده كل ده في وقت قليل، ده لو طلبوا الفكره ديت من حد محتاج وقت كبير عشان يقدر يفكر فيها عشان خاطر يجيبها بالمنظر ده. لا برومو على اعلى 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 مستوى، وفي الاخر تختم البرومو بكلام رهيب جدا. يعني انت مش معترف ان الاهلي نادي القرن وبتقول على نفسك نادي القرن، تقوم تخلي بن شرقي اللي هو كان نجم عندك ومعشوق لك وذكرياتك مع بن شرقي وبن قلبي وبن كبدي يقوم داخل يقول لك للقاهره لون واحد. يعني هو مش شايفكم في القاهره؟ مش يعني القاهره ما فيهاش غير الاهلي، الزمالك ده مش موجود. حرك شفايفك عشان مش شايفه. للقاهره لون واحد، وبعد كده يقول لك للقاره كلها لافريقيا بطل واحد. يعني اللي شايف بقى مش هقول لك بقى مش هنا مش وقفش عند الزمالك بقى بس، ده وقف عند الوداد كمان اللي كان بيلعب فيه. يعني لا شايف الوداد ولا شايف الزمالك، للقاره كلها بطل واحد. ودي حقيقه، ده واقع. قاره افريقيا ما فيهاش غير الاهلي بطلا واحدا فقط لا غير. يقول لك اشرف بن شرقي في نادي القرن. اشرف بن شرقي في نادي القرن. انتوا متخيلين يا جماعه؟ يعني هم ما بيقبلوش الكلمه ديت من اي واحد من جمهور الاهلي. تقوم انت تجيب اللاعب اللي كان متفوق عندهم واللي نجم عندهم واسطوره عندهم قبل ما ينتقل ليك وتخليه يقولها بنفسه. يعني اعتراف من قلب لاعب كان بيلعب جوه ناديهم. ده كاتبين الشعار على على مبوابه نادي الزمالك، نادي القرن الحقيقي في القاره في المجره، وكاتبينه كده يقول لك الزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر. بانهي صفه يا جماعه؟ بانهي معنى بتقولوا الكلام ده؟ هو اي كلام اي هري وخلاص. فاشرف بن شرقي يطلع يقول لك اشرف بن شرقي في نادي القرن. لا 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 برومو رهيب وتقديم عظمه على عظمه على عظمه على عظمه، ويسلم فم اللي عمل الكلام ده. احلى مسا واحلى تحيه للكابتن الاستاذ جمال جابر الرئيس المركز الاعلامي للنادي الاهلي، وللكابتن محمود الخطيب والكابتن احمد شوبير ولكل جمهور الاهلي اللي بيحفل على كل جمهور الزمالك. عاش الاهلي بطل، عاش الاهلي قوي، عاش الاهلي هو حط عليكم، عاش الاهلي بجمهوره وبادارته وباعلامييه وبكل اللي مساندين الاهلي، ولا عزاء للحاقدين ولا عزاء للشابتين واللي مش عاجبه يشرب من اي خراره.